دارو تايدا أوصل من زي حالك كادو أشو خوين قلد عن يقولنا يرم تايدا لو ما عندس خوينا هو جمعيتي مجرى جمعيتي هاي تقاقخان بقدم هاي بقول موكرنا يا اتساقعتن بزي نوكر دو يجيني تبدا ها بزا كايدا ذات غير هلك هو جمعيتي سمع عنده انت على ما تغير زلك هاي تردد نكون يعني هاي مجرى عركي على مود جمعيتي توقف نسيلك وذا وذا انت تقبر لها غزاي ما نمتيكا ها انت تقبر لها تاي اذا غزا خمدتي ما نمتيكا بسرو ما غزاي تاي ما تاي ما خستاي سي ان هذا تاي ودغ مت ندعي خستاي خستاي ما نمتيكا ها ما نمتيكا ندعي تغيف نعمل دمز غيفني نساء غيفا مثلا نساء غيفاتني سلامات فاميلي كم ياللهم بخلت شع قرش حنت حداش تانك حزرهم مصيا لهم كم تتريوا زلهم 0-0 اب منهم خينا زيو على صريت تانكيا نعهم نمغلغال دلوتيا نغنغيو بعد نغنغيو بعد انت خندا يغيص يتبع تنشع انت اخونك تصحضنا ما استفاده ها حتى كنو اسمع هادي ما يخيتو لني ماشي وانت هيدا اختم دليخا هيدا اقضاكم في بلو زيها كاغوي تاي معاري اتازول عن تقل عليه تسالني او اسمر ردك حزله انا اتازقل حبس لا بتقول لها انت يا مرص يزم قبل كو شغيرمنا موكቱ ناولو كو شغيرمنا حقو من دان ما كبكتل god have يا مرص عندما موكቱ اسخمس حمله يخونه حقوسي حمله يخونه سخمت موكتو حنا نغمغم نسمع الحلقة تاخوين كاتقال عقريف كايا هيام قال عيا قال متنك لا انا قال يا مسلكم بطعم يتصنع حنت سيلا قفتني قسر ياكو نسا حلفك عملتك جنبارك تنباس معلتها ما خوينك كمي مالك اي سمعانك اي سمعه واوا عنجا تايك سمعكم طبعا من يبا انت سمعتنا لا تايمو او قراتو لا كنت 100 مليون زعكل ورقي رخيص كنت 100 مليون هو خيدة لا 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 ودا هنوكا انت خيدة رسعنا አሜን ቤተ መንግስት ዝኾነ ገዛ ቤተ መንግስት ማለት አስመኒ መኒራ አንተ ወርቅ ሳይ ወርቅ ይሁን ኮስኹም ወርቅ እንታ ጨራው ያሰመን ዘለኻ مقاليو كخام بيعها كنا نترسح عناوي عيدل يكنيه مساخاو زنبر من حقيقه تزحدر حشان الكارفاني خايا شيطان الصحيتم انت هذا على شيطان اللي غانينا حزب قداس غداي عدلكم بمجنق عدل خايا بقداس غداي انت قداسي كاو قالكم ناي سلسته ورح تنسي حيز لكم صح هو ما اكو حبسك ايزود بلنا عزود سي تمرص اليوم زي مرص علي تاي ما تاي زي يا تخم زي يوي بيت منغست با حلو ودي صواز تحلو ودو تامو سدسد يدلفو تاي اللي خني لا تقولوا لا باي هو صاخي باكونيو هو صاخي با وا مول هاتطم تاكم بان هاتطم من كوني جوخي لوان زي ويتاي ما عرفت تستحفرن لما عاد تقول لي تمارخ عمتي شو من كبر تبرح برهان تبرح هذا حق تبرح هاني اختكم هانا هم ناحي شمكي هاني ناحي قرن ميكو ابي بسرنا 4 ساعات تسرح شكركونكو اما نقدي نعيك ريحانن زي ولا ودي يلا صرقا محلف سينكي حنانات እንደምን አይለ መወዳት ዳ ናውዚ ታከት ገብር መጽ ሀብታም ሰብዓ ያለው ሰምዒ كمرات كمرعوي نوا تاميز فوتو طبق عدلي غرالكي توم سبعاي
አረጊት ይው ንምንታይ ዳዕጓሳ አረጊት ይሆኑ ሃፍቶም ደይ አረጊት ናይ ለመጓላ ጽባ መልክዖም ህበይ መንኮል እዮም ሕጽር ዘለ ንምንታይ ዶን ኪዜ ይሆኑ ናብ መሕለፍ መውደቕን ሕተ በጽሕና ነና ከም ሰብኣይ ድሕር መርዓ ሳልስን ሓማውትን ከይወጽሑ ድሕር መርዓ ክርትም ተወልድ ድፍን ተወልድ ሃይትገብሪ ድፊ ይዋሉ ሃፍቶም ደይ ወርስ የለኹን ወዲክ እታውን ግሕጥጥ ኢሎም ፍጥጥ ዝበሉ በዓል ሃፍቲ ሰብኣይ ኣነ ባዕለየ ወቀድሜኹም ይስተሓ መፂኻ ተማሓትካ ኣለዋ ኣብ ገዛ ከይድካ እስክብላ ሓውበ ኣነ ኮይና ኣስኩን ታኻ ብላዕብላዕ ትብለኒ ኩሉ ግዜ ኣነ እኮ ዝብላዕ ሰኣንኩን ከመይ ከም ዝብላዕ ንገረኒ ጥራሕ أنت عمالي ليه وطالع شخاني أبا العوضة فيك دهان هاي تقبر مسلك بجمرة انجرات تقردد قرب انجرات تقردد مو هاو سيغل كان دي نيت أحد سيغل كاوخه كاورات سخطة طبعا عوجي عركي طومينكم سحبا غازني كاوي بسركو قرش لبها اللي ولا زين عركي قرشت اللي نكو تفلتني خاي هون ميغي هيوتي الحليفه كاكو زين عركي ما طومينا كوتاينا نقبر ما سلامات سلام صحي كوينات نبانا تاكساوني خبي ما خوزي ريك الليدي زي قرش كويتا زي قرش كوي ريك الليدي كوالي بتاكسي لي خونس بباجاج معري سيت عمل ما ينقوتا قديت أسخمس حخت غازن أنا قردك خدني إن مالت دي أفرو بيتينج كي تجاويتس بس قرش بلاي أفرو بيتينج زي وزني وتحت ريفرال كود ريجستر تغير خلا خلتميت بونس نيوا موتاي مسح تجاوزن دوس إلى جزاك أي خد عوجوه صقر النها هلا وتولى بها صفت عجزع النها تمثل لخمنيا سوالك لك تعتو كاوزو عرف ديوعل أمو على ديوعل لك اللخو لا خوات حساو مقاطري أبو ها أنا كو خمي لكم دحان لكم كويلكم أنا عامل غاستخني بوسكو سيال درقوا عرقت جزيز ودي خن غدا شي وزرو خص قال أخي مصعب سلاسي وين حذر عين خيزر التالقمات تاي تقبر لخوز ليت وص أتودي نفتم محزز كان دغيت تجاد تجاويت يا متي أيوتي هما خلنا نحاول نفترن قاسم صح أي اللي حفتي بي أخذ توصريها أيوتي هي توصع رخص أمو غير سعدنا هو يفرو هارغوت سمعي بسور غزاما قفح تبلي تسمع عندنا سخانه على سمع عندنا جوا اسمع أنا ما نعخماتي سيرني زخورك أقول حاريدة سير من تلك بلك أنت أنا من هو أنا سكر رأي خطول خيلك هلو خم عندي قدر فني سفت سبعة أيديها سو أيوة طرت عزمتي موز ما رات ما قدفوا عاوزات المات معنا ولا عاوزات المات معنا لا عند برهان ده أنت هنا المات لنا أنا عاوز المات أو لا أنت سامكو هلا إيه بترع ما ترى ويلك بترى عاوز برهان مطمري عشان نمسحها فرح عود غدا يقول ما تنقي ده عنده عليك هذا خيلك أو نقط درقوا عرقي ودي أي صار عقد ولدني أو تولدني أنت ودي قرأت تصور أي هذا كان طلعت برح قطر أوه إيه ما تنقي ودي فتي خاي كون كان ردي كان صحيح جبت قم البنارك عطيك كذا خلا ميتك أنت ما فتيلة دخلنا تحزن نمبر فتيلة أنت طلعت كا دخلنا تشاو زي بالله دخلنا يا اسمع اسك نفس خا زي دخل نفس خا بلعستي تبلكا كوي أنت خمنت بلعستي قبل تفتح عن خطا كذا ثم عند سنبتينا عسكنا خغازك أوزنا دستها نعم نعم اي مجنون نعزقي نعيم تلت ماني هاي أنت بك حزنا كاسايس لقى العفة تقتلني ما جرى زعما سعلا تدخلنا تذكر تزلاشي ايش بدك ازاز أنا عايش هاي عزيز ايش نعمكم نعيد عن بيتي نعيد بيس جيبا واحد هاي مايو واعي بيتي جوازة شهز ولدا ما يزحننا يا طيرات ريحة
ناقزازي أخذتشن 10 شبل إلا لك شو شاي تقرأ عادخا ترديك نعم يدليكم انتم دك خاتات ندرة تشاو بزيحو جن بزيحو بيها كهرسونا لهم أبي لو دكهم 4 نيرم تم كنت تسوي أمي تم كنت هاعو ألو تم كنت هون كسوء خصن كلو كأصل اليوم أنت تقرأ تم الدساء زلوا دك خات أوك إما دخلت حزم ويسك السلكة تخيل